بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنة يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. سورة الشمس سورة مكية. يقسم الله تبارك وتعالى، بدأها الله تبارك وتعالى هذه السورة بمجموعة من الأقسام على حقيقة عظيمة، وهي أنه قد أفلح من زكى نفسه وقد خاب من دساها. قال جل وعلا: والشمس وضحاها. يقسم الله تبارك وتعالى بالشمس وبضحاها. الشمس هذا المخلوق العظيم الذي يكبر الأرض أكثر من 1000 مرة، والذي ينبعث منه هذا الضوء وهذه الحرارة وتقوم فيها هذه الانفجارات العظيمة التي ثانية واحدة بمقدار كل ما أوجد الإنسان على هذه الأرض مما يسمى بالقنابل النووية. هذا المخلوق العظيم الكبير يقسم الله تبارك وتعالى به، والذي هو أساس وسبب انبعاث الحرارة والحياة في هذا الكوكب الأرض التي نعيش عليها. والشمس مخلوق عظيم، وإقسام الله تبارك وتعالى بمخلوقاته العظيمة هذا تعظيم لذاته سبحانه وتعالى، فإنه هو خالقها، هو خالق هذا الخلق العظيم سبحانه وتعالى. وضحاها، ضحاها ضوءها، فيقسم الله تبارك وتعالى بهذا الضوء العظيم الذي تشرق به الشمس في هذا الوجود، أو ضحى من الحرارة المنبعثة منها. والشمس وضحاها، كما في قول الله تبارك وتعالى: إن لك ألا تجوع فيها ولا تضحى. فالضحو الحرارة، فيقسم الله تبارك وتعالى بالشمس وضحاها، ثم قال جل وعلا: والقمر إذا تلاها. إقسام يمين آخر بالقمر، وقال إذا تلاها. والقمر يتلو الشمس، أولا يتلوه في دورته، ففي نصف الشهر العربي الأول القمر يتبع الشمس، فإنه يغرب بعدها. من أول يوم يظهر فيه القمر في الغروب، ثم يغرب بعد الشمس، ويظل 15 ليلة يغرب بعدها. وفي النصف الآخر هي الشمس تغرب أولا، ثم يغرب ثم يشرق القمر بعد ذلك، يتلوها القمر بعد ذلك. والقمر إذا تلاها، الشمس تتلوه، القمر يغرب أولا، ثم بعد ذلك تتلوه الشمس في النصف الثاني،
من الشهر. فيقسم الله تبارك وتعالى بالقمر إذا تلاها تابعها، فالقمر متابع للشمس في نظرنا نحن ونحن على هذه الأرض. وقيل والقمر إذا تلاها يعني أنه يتلوها في الضوء، وذلك أن ضوءه من الشمس ويتلوها تابع لها، ضوء يستمده منها، ثم هو يتلوها في الإضاءة عندما يكون في التم. فإنه بالنسبة لأهل الأرض الضوء المنبعث من القمر هو تال للضوء المنبعث من الشمس. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها، يقسم الله تبارك وتعالى بالنهار إذا جل الشمس يعني أظهرها، فإنها تكون ظاهرة في النهار. والليل إذا يغشاها، الليل يأتي فيغشى الشمس أي أنه يغطيها. وكل هذا آية من آيات الله تبارك وتعالى. هذه آية في الخلق من آيات الله تبارك وتعالى. قد علم الناس الآن يعني سر وجود هذه الآيات وتتابعها، وأن الأرض إنما هي كرة عظيمة يعني أمام الشمس، وإنها تدور حول نفسها فيتكون من ذلك الليل والنهار بالنسبة للشمس، وتدور دورة أخرى يعني حول الشمس، تدور الأرض حول نفسها يعني مرة كل 24 ساعة وهي تجاه الشمس، ثم تدور حول الشمس دورة كاملة. وفي هذه الدورة الكاملة حول الشمس اللي هي السنة الشمسية والتي تتكون فيها يعني الفصول الأربع. هذه آيات من آيات الله تبارك وتعالى الدالة على أنه الإله الواحد الخالق الذي لا إله غيره سبحانه وتعالى ولا رب سواه. ثم قال جل وعلا: والسماء وما بناها. السماء التي فوقنا وما بناها، يقسم الله تبارك وتعالى بالسماء وهو خلق عظيم. معرفتنا به معرفة محدودة لأنها أوسع وأكبر من أن تسع ذلك عقولنا، ومهما يعني وصل مدى بصرنا ومدى آلاتنا فإننا لا نعرف يعني نهاية لهذه السماوات، كما قال تبارك وتعالى: فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وقال جل وعلا: والسماء بنيناها بأيد قوة وإنا لموسعون. فهي واسعة سعة لا تدركها عقول البشر، وهي 7 سماوات خلقها الله تبارك وتعالى، سماء شدد والسماء وما بناها. وما هنا إما أن تكون بمعنى الذي فيكون والذي بناها أي الرب الإله سبحانه وتعالى الذي لا إله إلا هو، أو ما مصدرية وما بعدها تكون مصدر والسماء وبناءها. وكل الآيات التي جاءت بعد ذلك من الأقسام على هذا النحو: الأرض وما طحاها ونفس وما سواها. والأرض وما طحاها، يقسم الله تبارك وتعالى بالأرض وما طحاها يعني والذي طحاها أو طحوها. وطحو الأرض ودحوها واحد، وهو أن الله تبارك وتعالى قالوا الدحو هو يعني هذه الاستدارة، أن الله تبارك وتعالى جعلها مستديرة على هذا النحو وبسطها هذا البسط العظيم. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. النفس هذه قيل الروح، وهي الأمر المعنوي داخل هذا الإنسان. فالإنسان روحه أو نفسه هذا يعني الإنسان الأصلي والحق هو ما هو الداخل، هو الروح، وهذا الجسم هو الغلاف أو الكساء الذي يعني يكسو الروح. وقد تطلق النفس على يعني على الروح والجسد. فالإنسان روح وجسد، ونفس وما سواها نفس الإنسان، كل إنسان وما سواها والذي سواها أو وتسويتها. وتسويتها أن الله تبارك وتعالى سواها، هو الذي خلقها سبحانه وتعالى وعدلها، سواء في النفس الداخلية بما ركب الله تبارك وتعالى فيها من يعني قوة العقل
والسمع والبصر والإدراك، منافذ المعرفة والإرادة الداخلية، وكذلك تسوية يعني هذا الإنسان، غلاف هذا الإنسان الخارجي، بناء الإنسان الخارجي، كما قال تبارك وتعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. فالإنسان روح وصورة، والله تبارك وتعالى خلق هذا وخلق هذا وسوى هذا وسوى هذا، يعني في أحسن تقويم. جعل الله تبارك وتعالى الإنسان في أحسن تقويم، وخلق له يعني هذه النفس أو هذه الروح في داخله التي فيها عقله وإدراكه، وجعل له منافذ هذه المعرفة ليتعلم بها ويعرف بها. ونفس وما سواها، قال جل وعلا: فألهمها فجورها وتقواها. قيل ألهمها، الإلهام هنا إلهام تعليم، يعني أنه عرفها وعلمها ما يجعلها تقية خائفة لله تبارك وتعالى، وعرفها فجورها ما تكون به فاجرة كافرة، وهي يعني ما تخرج به عن طاعة الله، فعرفت هذا وهذا. وقيل فألهمها فجورها وتقواها، يعني يسرها وجعل لكل نفس يعني طريق تسير فيه. فالكفار لهم طريقهم فجورهم قد ألهموه وتشربوه، والمؤمنون لهم طريقهم الذي ألهمهم الله تبارك وتعالى فيه، ألهمهم التقوى ويسر لهم طريق التقوى. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. ثم قال جل وعلا: قد أفلح من زكاها. هذا المقسم عليه بعد أن يعني بعد هذه الأقسام المتتابعة: والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. أتى الله تبارك وتعالى بالمقسم عليه فقال: قد أفلح من زكاها. إعلان وإخبار من الله تبارك وتعالى وتأكيد أنه قد أفلح كل إنسان يعني زكى نفسه، من زكاها. الفلاح هو يعني أن يفوز الإنسان بمطلوبه الأكبر وأعظم المنى، وأن ينال الفوز الكبير الذي ليس بعده فوز. والفلاح، كل الفلاح هو أن ينجو الإنسان من النار وأن يدخل جنة الله تبارك وتعالى. هذا المفلح الذي نال رضوان الله تبارك وتعالى وأنجاه الله تبارك وتعالى من العذاب وأدخله جنة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فلا يمكن أن يقال بأن من نال شيئا من هذه الدنيا قد أفلح. مهما نال الإنسان، لو نال الإنسان الدنيا كلها وكان مصيره النار فهو خسر، فهذا أكبر خسران. أكبر الخسران أن يكون الإنسان في النار وإن نال من هذه الدنيا ما نال. لكن الفلاح على الحقيقة والنجح على الحقيقة هو الفوز برضوان الله تبارك وتعالى وجنته، والنجاة من عقوبته وعذابه سبحانه وتعالى. قد أفلح من زكاها. من زكاها من زكى نفسه. ومعنى من زكاها يعني سار وتعب في تزكية نفسه. ولا تتزكى النفوس إلا بالإيمان وطاعة الله تبارك وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى أنزل هذا الدين لزكاة النفوس ولتطهيرها ولتطيبها، كما قال تبارك وتعالى: هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فالدين تزكية، وتزكية الدين يعني تطهيره للنفس أولا بالإيمان، لأن الإيمان في ذاته زكاة. فالإيمان تصديق بالحق، يعني أن يصدق الإنسان الصدق، فالله هو الإله الذي لا إله إلا هو حقا وصدقا. الجنة حق، النار حق، النبيون حق،
محمد حق صلى الله عليه وسلم، جبريل حق، ما أخبر الله تبارك وتعالى به، كل الأخبار التي أخبرنا عنها من خلق آدم وإنزاله كل هذا حق، ما سيكون وما أخبر الله تبارك وتعالى به في الآخرة حق، كون أن الله تبارك وتعالى هو الذي خلق الخلق وهو الذي قدر مقاديرهم هذا حق. فالتصديق بهذا الغيب هذا تصديق بالحق، والتصديق بالحق فضيلة، ورد الحق رذيلة. فمن رد هذا الحق وكذب به، أولا كذب به وقد قامت عليه يعني الأدلة كلها على أنه حق، فالتكذيب به إنما هو معاندة وكفر وجحود، والكفر والجحود والعناد والتكذيب للحق هذه خسيسة. فالكافر يعني مجرم خسيس دنس النفس، لأنه يعني رفض الحق وكذب به. لذلك قال الله تبارك وتعالى إنما المشركون نجس، نجاسة حكم. فالذي جعل مع الله إلها آخر كذاب، ليس مع الله إلها آخر، لا إله إلا الله، فالله هو الإله وحده سبحانه وتعالى. فمن قال إن الشمس أو القمر أو عيسى أو الحجر أو الشجر أو أي شيء عبد من دون الله أنه إله مع الله فهو كاذب مفتري، ثم جاحد للحق الذي يعني جاءت به الرسل من أنه لا إله إلا الله. وبالتالي هذا قد دنس نفسه بالشرك بالكفر. ثم المعاصي كلها إنما هي رشح هذا الكفر، هي فروع الكفر، والكفر هو رأس هذه المعاصي. فالزنا والربا والعقوق وفعل الفواحش إنما هي رشح ونتيجة وأثر من آثار الكفر، كما قال الله تبارك وتعالى مثلا في الزنا قال الزانية لا ينكحها إلا زانٍ أو مشرك. لما؟ إما أنها هي تفعل الزنا ولا يوافقها على هذا الفعل الخبيث إلا يعني زان مثلها أو مشرك، لأن هذا من فروعه، الزنا من فروع الشرك. لماذا يعني يرعوي المشرك عن هذا الفعل؟ لم يكن هناك يعني قوة دنيوية فإنه لا يمتنع من هذا، لا يمتنع مما يعني يسر له من شهواته. المعاصي كلها، كل المعاصي إنما هي يعني فروع وشعب مترشحة من يعني من الكفر. وكل هذه المعاصي التي نهى الله تبارك وتعالى عنها تدسية للنفس وهي خبث. الله تبارك وتعالى لا ينهى إلا عن ما هو شر وهو إثم وهو عدوان. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فالدين تزكية، لأنه إيمان بالله تبارك وتعالى هو هذا استقامة، وأمر يعني فعل للعدل والإحسان والطهر والصلة والبر والصدق وكل خلق يعني فاضل. وقد بعث النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. فرسالة الإسلام رسالة خلقية، وهدفها في النهاية تزكية النفوس وتطيبها، والمسلم هو طيب النفس. فالذي سعى في زكاة نفسه هذا هو يخبر الله تبارك وتعالى، يقسم الله جل وعلا بأن هذا المفلح، ولا شك أن هذا بالله تبارك وتعالى. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في دعائه اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وزكها أنت خير من زكاها، فالذي يزكي النفوس هو الله تبارك وتعالى. فمن زكاه الله تبارك وتعالى فهو المزكى، ومن لم يزكه الله تبارك وتعالى لا يمكن أن يتزكى. لذلك الله تبارك وتعالى بمعنى أنه هو الهادي وهو المزكي وهو الموفق وهو المعين لأهل الإسلام، إياك نعبد وإياك نستعين.
هذا من معاني إياك نعبد وإياك نستعين. فيسير في طريق التزكية ويزكيه الله تبارك وتعالى، كما قال تبارك وتعالى: بل الله يزكي من يشاء. فالله هو الذي يزكي من عباده سبحانه وتعالى من يشاء. قال جل وعلا: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. الخيبة هي الخسران والرجوع يعني ضد الكسب. فالخائب الخاسر هو الذي دس نفسه. التدسية التدنيس، يعني دنسها ودسها كذلك بمعنى خبأها في الإثم. وقد خاب من دساها. ولا شك أن كل يعني الكفر كما يعني ذكرنا خبث للنفس. فالذي كفر وأشرك بالله تبارك وتعالى وفعل المعاصي ودنس نفسه لا شك أنه قد خاب وخسر. فالكافر والمشرك هو الذي خاب الخيبة الكبرى، والذي قذر نفسه بأي شيء من هذه القذارة تبقى الخيبة بمقدار ما دنس نفسه، كما سمى النبي المعاصي كلها قاذورات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ابتلي بشيء من هذه القاذورات فليستتر بستر الله، فإنه من أبدى لنا صفحته أقمنا عليه الحد. من ابتلي بشيء من هذه القاذورات، المعاصي قاذورات، فليستتر بستر الله. فإذا خاب وخسر من دس نفسه، خاب خيبة كاملة، كل الخيبة اللي هو دس نفسه بالشرك والكفر، ودون ذلك كل من حمل إثما وتدسية وحمل قذارة من هذه لم يتطهر منها، ففيه من الخيبة كذلك بحسبها. ثم قال جل وعلا: كذبت ثمود بطغواها. بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى هذا، ذكر مثال يعني لخبث النفوس وتدسيتها، فذكر ثمود القبيلة العربية التي عاندت أمر الرب تبارك وتعالى. قال: كذبت ثمود بطغواها. قالوا بطغواها بسبب طغيانها، يعني بالطغيان التي جاءها، هذا الذي دفعها لتكذيب يعني رسولها صالح عليه السلام الذي أرسل إليهم فكذبوه. وقيل قال ابن عباس بطغواها بعذابها، يعني بالعذاب الذي يعني ينتظرهم إن كفروا بالله تبارك وتعالى وإن عاندوا يعني أمره. ثم بين الله تبارك وتعالى يعني أن سبب هلاكهم وثمرة تكذيبهم، قال: إذ انبعث أشقاها. أشقاها أشقى القبيلة، أشقى ثمود. وصفه النبي صلى الله عليه وسلم قال في أشقاها، قال: رجل يعني منيع عارم، منيع في قومه كالأسود بن زمعة. هذا أكبر المجرمين في هذه القبيلة. انبعث أي قام بنشاط وقوة ليعقر الناقة. إذ انبعث أشقاها أي لعقر الناقة. فقال لهم رسول الله: ناقة الله وسقياها. قال لهم رسول الله وهو نبيهم صالح عليه السلام: ناقة الله، يعني احذروا ناقة الله، يعني أن تمسوها بسوء، كما جاء في قول الله تبارك وتعالى عنه: قال: هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. لما طلبوا آية من رسولهم واقترحوها على أنهم الذين اقترحوا الآية، فقالوا: ناقة عشراء تخرج من هذا الصخر. فالله تبارك وتعالى آتاهم الآية كما اقترحوها، وحذرهم نبيهم بعد ذلك، قال لهم: هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. وقال لهم: هذه ناقة لها شرب، يعني في يوم تشرب من البئر ما لا تزاحموها، ولكم شرب يوم معلوم، لكم يوم تاني
آخر تأتوا للشرب. فبدأوا يضايقون يعني الناقة أولا بأن يأتوا فيشربوا، يعني يغوروا البئر في يومها الذي تشرب فيه، وترجع يعني الناقة في يومها هذا بلا يعني ماء. ثم بعد ذلك يعني زاد بهم الأمر إلى أن قاموا فعقروها، فانبعث لها يعني أشقى القوم، وحذرهم نبيهم من أن يمسوها بسوء، فقال لهم رسول الله ناقة الله، يعني احذروا ناقة الله، وسقياها، احذروا سقياها، يعني لا تعتدوا على سقياها على البئر فتغوروه وتشربوه في يومها، وسقياها. قال جل وعلا فكذبوه فعقروه. يعني هذه القبيلة من إجرامها كذبوا رسولهم وعقروا الناقة، كما قال تبارك وتعالى فعقروا الناقة وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. فقال لهم تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. وفي اليوم الذي يعني قدره الله تبارك وتعالى لهلاكهم قال جل وعلا فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. دمدم عليهم يعني هدم عليهم يعني مساكنهم، وأنزل يعني عذابه عليهم، وقد أخبر سبحانه وتعالى أن هذا كان بالصيحة. فسواها يعني سوى القبيلة يعني صغيرها وكبيرها، أو سواها بالأرض، يعني سواهم الله تبارك وتعالى بالأرض، كما قال تبارك وتعالى إن كانت إلا صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر، يعني أصبحوا جميعا كالهشيم وقد سواهم الله تبارك وتعالى يعني جميعا في أن قتلهم قتلة واحدة. فكذبوه، كذبوا رسولهم فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. وهذا يعني مثال واضح لظلمة النفس ولتدسية النفس. فانظر هؤلاء القوم يعني كيف أن الله تبارك وتعالى أرسل لهم رسول يدعوهم إلى الله تبارك وتعالى بدعوة عظيمة كريمة، وأنهم يعني الذي عليهم أن يشكروا نعم الله تبارك وتعالى التي أنعمها عليهم. قال اتركون فيما هون آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. فدعاهم دعوة أن يشكروا الله تبارك وتعالى على ما أقامهم فيه من هذه الأرض الطيبة، هذه النخيل القائم، هذه المياه الجارية، فليشكروا ربهم سبحانه وتعالى وليعبدوا ربهم لا إله إلا هو. طلبوا آية من رسولهم على أنه رسول من الله تبارك وتعالى، فأتاهم الله بالآية التي اقترحوها. وهذه الآية ليست مجرد يعني أمر خارق للعادة، بل آية كذلك فيها نفع لهم. فمع أنها أمر خارق للعادة معجز وأمر قاهر وهو إخراج ناقة من الصخر، إلا أنها كذلك فيها نفع للقبيلة، فإن القبيلة كلها كانت تشرب من لبنها. ثم إنها آية موجودة أمامهم يعني مستمرة، ولكنهم جحدوا بكل ذلك وردوا رسالة الرسول، بل وتآمروا عليه ليقتلوه. كما قال الله عز وجل عنهم وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه أهله. والبيات هو القتل ليلا، ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. قال جل وعلا ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فدمرهم الله، دمر الله القبيلة، دمر هذا القوم كلهم أجمعين. قال جل وعلا هنا فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ثم قال جل وعلا ولا يخاف عقباها، يعني لا يخاف الله تبارك وتعالى عقبى هذا الأمر
من أن يطالب بأمر فإنه لا يسأل عما يفعل سبحانه وتعالى، وفعله حق. فالله تبارك وتعالى هدمهم وصنع بهم صنيعه سبحانه وتعالى ولا يخاف عقباه. سورة عظيمة لبيان أن من يعني زكى نفسه بالإيمان والتقوى هذا المفلح، ومن دس نفسه بالكفر والعناد فهو هذا الخاسر. وهذه أعظم صورة من صور، يعني صورة عظيمة جدا من صور تدسية النفوس، صورة ثمود. صورة ثمود الذين يعني بلغت فيهم يعني قسوة القلوب ودناءة النفس، هذه الدناءة، وكان هذا هو مصيرهم عند الله تبارك وتعالى. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بهذا تنتهي هذه السورة الشمس، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.